تقوى الله في الشعوب والقبائل، وتقوى الله من الشعوب والقبائل في العربية، مش عربية القيادة، لا، ما هو لها مصطلحات أخرى، ولكن ده شبه لنا. يبقى هنا رأينا الخطة الخماسية لخصها رب العرش العظيم في 5، منها بنينا المناسك ال5 حتى نعي الخماسية، أي المثلث الخماسي يبقى رقم 1، النواهي الذرية الضوئية اللي ذكرنا معالمها، اللي هي ماء نار هواء تراب حديد. هذا يعمل بقانون ما يسمى الدفع الذاتي من خلال الذرة الذرية والذرة الضوئية. من سيأتي ويرى هذه المنظومة الكونية ويرتدي جلبابها حتى يتعايش معها بمثلث 60-70 فوق ال70 تدبر، يعني ارتقاها من مودها حتى يتفاعل معها ويرى خلق الله من الباطن ويسبح ويكون له مقياس للخروج والدرك أيضا، أي العروج والدرك. دي الخطة ال50 عندما نعي ما قلنا من مصطلح يشكل لنا رقم 50. إلى أن يبقى 50 ونتجمع كلنا واحد وندخل الذرة كده تصلح المجرة. إلى أن نعي أن مقياس الذرة فرادى ووفود من هذه النواة، حركة دائبة أي متجددة بقانون الترتق الذري، نرتديه 60-70 فوق ال70، نيجي نلاقي مثلث من ربك ما دينك من الرجل الذي بعث فيكم، نترك مقابله علم ينتفع به الناس، صدقة جارية، ولد صالح. هنا اكتملت الذرة اللي هتخترق هذه الخماسية وتشكل 50. هل أنت ممن وصلوا لليوم أبو 50,000 المسمى بالأبواب أي الأقطار، وهتعد أقطار وتجيب لنا الخبر اليقين يا هدهد؟ يبقى هنقول وراك أمين، وكل واحد يفوق لمصلحته ونقسم على هذا الأساس. اتعدلت بمثلث يكون للعالمين مقياس وآية من خلال التدبر في رقم قلناه بالفطرة، نطقته جلودنا لما شهدتم علينا. عندما نقول ما لا ندري نرى أن هذا ما يسمى أنها تشهد علينا. عندما نتدبر لا نتفوه بكلمة. أنا عمري ما تفوهت إلا وأنا ماشي، ولكن فكرت أن الكل كده، ولكن لقيت أن الكل محتاج ذكر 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 ذكر. ده إحنا فرد واحد ينفع القلب يطلع يفجر الرأس، ينفع. ده تكامل، بنيان مرصوص. يكون لنا أبونا إبراهيم مقياس عندما عاتب ربه فيه اليهودي، قال له أنا خلقته يبقى له رزق، وده سر الإيمان. يبقى أنا حربت عليك أهديك، لأن الحرب مقياس الضعيف. عندما أبقى أقوى منك علميا يبقى هزمتك. هنا المقياس تبقى ميت وما أنت بميت، وكل منا وصل إلى مستوى علمي يرتقيه الله سبحانه وتعالى به واختص به، إن كان وحي يوحى إليه من خلال الفكرة القائمة على ما يسمى قانون، يكون له مقياس
هنا ارتقاه ربه لهذه الدرجة، يعمل بها وينميها ويكون للعالمين آية، ما يضيعش عمره يفرقع بوم ويروح مع الموؤودة. فالكل فرد واحد، ولكن كيفية تصالح أعضاء هذا الفرد ببعضها، نعمل له أطباء نصلح الطريق لهذه الشرايين اللي اتفجرت والأعصاب اللي ترتقت، بقانون أننا نعلم أننا أموات بعد 60 70 فوق 70. هذا المثلث كان لنا مقياس. فالمشكلة إن إحنا جينا علشان مثلث من ربك ما دينك من الرجل الذي بعث فيه، فكرنا إن إحنا هنتسأل فيه بعدين. أمال إحنا جينا نتسأل في إيه؟ ما إحنا أهو. مين اللي على باب هذه الجنة؟ لا إله إلا الله محمد رسول الله. فهنا من ربك ربنا الله. الدودة والنملة لهم آيات قرآنية. مقاييس. ابدأ بالبعوضة. فهذا المقياس الخماسي في النهاية أعطانا 5 فروض. يبقى ده 5 مواد، 5 اتبنى منهم المناسك. علمنا إن احنا من هذه المكونات من التراب، وخلقنا من الماء كل شيء حي، وعودة لما خلقنا منه. نرى نور بمقياس ذرة، يكون لنا مقياس مؤدي إلى ما شاء الله عروج، وإلى ما شاء الله لدرك، إلى ما لا نهاية وإلى ما لا نهاية. وال70 تكون لنا مقياس أولي بقانون ال50 بقى، طالما دخلنا في ال50، لأننا هنتحد بعد الآن ونكون كلنا هندخل الذرة داخل ال50 وما تبقاش 50، يبقوا 50، 5000، 5 مليون، 500، 5 أفراد. الذرة اللي بتعدي دي بقى اللي هو المثلث. ما هو جه شاف من ربه ما دينه، كل كلمة حق هي دين، وكل كلمة حق تراها في القرآنيات. ولكن احنا بس اللي بندعبس تحت الترابيزة على اللي احنا بندور عليه ومش هنلاقيه، لأننا لا نعلم على ماذا نبحث. عندما نعي على ماذا نبحث سيكون لنا هدف، ولكن ينقص المثلث ضلع اللي هو رقم 1 اللي يشكل مقياس. كما ذكرنا مقياس ال4 أيام: الأرض، القمر، الشمس، النجم، جمع نجوم، يفرز مادة تسمى الحديد تعود تؤدي إلى تكتلها وترتب متجدد تعمل بالدفع الذاتي بقانون الذرة. ونحن بعدما أن نغادر ينتمي هذا الجسد اللي يسمى بشرة، بها شر تتألم من خلالها ويتوجع قلبك، ستعود إلى هذه الذرة مرة أخرى لأنها في النار ومن النار، وتنتمي إلى هذه المادة البترولية. تقوى الله في ال50 حتى تكون مقياس منير للأمة. والأمة اعلموا أنها فرد واحد، وكونوا لها مقياس تكون للعالمين آية. الناس محتاجة تتعلم، مش محتاجة ضلال أكتر من الغيبوبة اللي إحنا فيها. فإحنا رأينا الخطة الخمسية. هذا القمر ولع، أزحت منه مقاييس ذرية كده، قالت ملناش دعوة بالليلة دي. الليلة دي ملناش دعوة بيها. ليه؟ طب ما نكون لها نضرجية مقياس، وهذا الشبل من ذكاء الأسد. إيه المشكلة؟ ويورث عن علم، وصاحب العلم يورث، لكن صاحب العلم مالوش كرسي رئاسة، مشورة، يستشار.
حتى يعي الجميع أين الطريق. وما خاب من استشار. امال فين دور المستشار؟ يبقى شفنا الخطة الخمسية، إن الذرة انفجرت في المجرة، الذرة أزحت بره قالت أنا مالي، أكنها طيارة وانفجرت والطيار أزح بالباراشوت. نفسي. طب إلى أين؟ ده مقياس وميقات مبين ومعلوم 60 70 فوق 70. جاي تتدبر فيه مثلث، من ربك ما دينك من الرجل الذي بعث فيكم، تسيب مقابله علم ينتفع به الناس، البذرة هتؤدي إلى صدقة جارية دائمة وولد صالح كلهم أبنائك، ولكن علم ما تحتكرش العلم لأبنائك فقط حتى تكون أنت فصيلة علماء، والباقي يعني لا، تقوى الله. ده الباقي هم أطرافك وهم قلبك وهم كبدك وهم عينيك اللي بتشوف بيها وهم مفاصلك اللي بتتحرك بيهم. تقوى الله. ولكن اعلم كيفية قانون التشغيل من خلال الميكنة الكونية اللي تجسد قانون من خلاله نتعلم الميكنة البشرية. الطاقة الثابتة آدم زائد ثبات الطاقة حواء يساوي حركة دائمة. شعوب وقبائل 9 مليار حتى نعي أننا فرد واحد، مسلمة يهودية مسيحية. أنجبت السامري وأمثاله، فرض على هذا المثلث هداية هذه الذرة، مش التنكر منها، ما هي منه، يعني أبناؤه وضلوا يهديهم يكون صبور. وبشر الصابرين. يبقى شوفنا رقم 50، الذرة انفجرت في المجرة وبتاع الذرة قال لك أنا مالي بقى رقم 50. هل هو ده يا ترى ولا ال50 اللي هو رأى اليوم اللي يشكل أبواب أي بوابات ل8 أيام حملت عرش الرحمن 8، تفتح 8 أبواب داخل 7، كما فتحت 4 كواكب بشكل ذرات وأيام عليها مقاييس تعي هذا وذاك من خلال رقم 50. هل أنت عبرت اخترقت من هذه الدائرة المغلقة الخماسية اللي تشكل ماء نار هواء تراب حديد تنتهي بالناج؟ عديت من الناج، قفزت في المادة السوداء، شكلت نجم الزهرة، ادتنا رقم 50، يعني ادتنا يوم 50,000 عام اللي بعد اليوم الأول 1000، أي اليوم يوم الله المقياس اللي يدلنا على يوم تاني 50,000 عام، وال50,000 عام هيدلوك على يوم تاني ب100,000. يبقى ال50,000 مقياس بعد البوابة. وما أدراك بالدائرة المغلقة، خليك عمود الصراط المستقيم. 50,000 يوم 50,000. هل أنت عبرت هذا اليوم وهتجينا من 100,000 يهدهد بنبأ؟ استرقت شيء من السمع من خلال هذا العلم اللي يشكل لك سلطان الاختراق أي العروج والدرك من خلال المقاييس اللي وضعوها أهل من عرجوا ودركوا وهم بشر أمثالنا. هل أنت اخترقت هذا اليوم 50,000؟ إيه اللي في 100,000؟ السماء الأولى. المفروض ناخد الأمر من هذه السماء. إذا أنت مرتقي هناك
وبتسترق أحرف وأرقام تدينا معارك من خلال السلطان اللي وضعه لنا هنا، سلطان السلاطين. وضع زوجين، الذرة والمجرة. الذرة قرآن لأنه منجب ومسلم، والمجرة بقى عالم الذرة مرورا ببني آدم، ببني ديناصور، ببني ضفدع، ببني ما تراها كالأعلام في البحر كالأعلام. اقرا بس الجواري في البحر كالأعلام، ترى البحر جاي كده ضارب اهل عشان يؤدي الحركة. انظر إلى الأسماك كالأعلام، حركتها كالأعلام. فالكل واصل لدرجة علم لابد أن يعمل بيها بهذا الشكل الموضح، لأننا كلنا لسان واحد، يعني فرد واحد يتكامل، لأنه وجب يحب نفسه، وإن قدر نفسه سيكون مقياس لتقدير الله قدر قدر، مش حق قدر ولا خير قدر، لأنه هيشكل مقياس من 2-9 مليار، أب وأم، أخ وأخت، أب وابنه، أم وابنها. وصل بينا الحال لكده إزاي؟ وربنا وضع لنا منظومة علمية تعرفنا على نفسنا، ونفسنا تكون لنا مقياس. يبقى أدى الخطة الخمسية. هل هناخد بقى من أهل السماء الأمر اللي لمت المسيحية واليهودية والكافرة والمسلمة، لأنها هي من قبل ومن بعد، ومعنى إسلام أي الجميع ما أسلم رضا أم إبي، لأن الجميع يسلم إلى الله وجهه وفطرته وما خلقه، وفي النهاية مسلم وسلام سلام، يوم السلام مقياس بداية اللا نهاية سلام. لا ريب احنا عملنا في نفسنا ليه الروبة دي. فالخطة الخمسية النواة تعي أن هذه الذرة أهلها، يبقى أهل العلم يشكلهم القمر أولي الأمر، ده بدرجة علمه لأننا متكاملين. أنت في مجالك أفضل مني، ولكن أنت ليك عندي مقياس وأنا لي عندك مقياس، يعني بنتكامل. فمن خلال منبر الخطة الخمسية اللي لا ينطق عن الهوى بقانون الأحرف والأرقام، من خلال هذا المنبر القائم على المثلث الخماسي الماء النار الهواء التراب الحديد، يكون لنا مقياس بنيان البيوت حتى نعمل 5 مناسك، يكون لنا مقياس، ونصلي 5 صلوات مقياس. يبقى ده مثلث كلنا قائمين عليه. فمن خلال هذا المثلث أي هذا المنبر بعد عروجه ودركه ونتحدث من خلاله، لأننا غير قادرين على أننا نقف عليه، ولكنها تسنن. وأنت إمام أم الأمة وتقتني مثلث يسمى ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر، ولكن ابدأ من حيث أنت انتهيت،
سترى بداية اللانهاية وأنت وصلت إلى مقياس لا يعيه إلا الله، ثم أهله أي عباد الصالحين اللي زيك. ومش هنطق اسمك لأن أكن لك احترام، لأني سافرت وخدت علم السبعة فوائد، أي 7 أيام حتى أرى الباب الثامن اللي إحنا كلنا بقانون فرض كفاية بنبحث عنه. فإذا ساعدتك فأنا أبقى أخوك لأني بحبك، فوجب عليك بالله عندك برضو تساعدني، يبقى نتكون ونتكاتف كالبنيان المرصوص. أقول لك اعمل أوبرج المثلث الكوني،